محمد خريسي، كساب عن سلالة بني المنطقة الشرقية، والحمد لله في هذه الدورة حاصل على أحسن وحدة إنتاجية في سلالة بني في المنطقة الشرقية. جينا حضرنا في هذا الملتقى الدولي اللي كنعتبروا أنه هو اللي كيختم الايقاع ديال العمل الدؤوب اللي كيقوموا به الفلاحة والكسابه على جميع المنتوجات وعلى جميع المستويات. كنجوا لهذا المعرض هو اللي كيتوج ذاك المجهود اللي كنقوموا به على مدار السنة. واليوم اللي بغيت نقول انا الملتقى بمكناس انه دخل للعالمية من بابها الكبير، وعطى واحد الدفعة وعطى واحد الصبغه وواحد النظرة على المستوى العالمي، لاننا انا هذا المعرض بديته من اول نواه الى اليوم كنجيه سنويا، لان حنا اللي كنحيوا الرواق ديال تربيه المواشي في اطار الجمعية الوطنية لمربي الاغنام والمعز، وفي نفس الوقت الحمد لله ان متوجين احسن وحده انتاجية على مستوى جهة الشرق. واليوم جينا لهذا المعرض كنجيوه وهو اللي كيشجع الروح ديال المنافسة. كنجيبوا الكسابه اللي كنعتبروا هاد الايام كنعتبروها كتكوين للكسابه اللي كنجيبوهم هنا باش يشوفوا هاد الروح ديال المنافسة، وحتى هما يبذلوا مجهود في هذا المضمار. ونتمناو التوفيق للجميع. وهاد العام راه الضحية موجودة والمغاربة ملاح ويبغوا المليح. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، اضغطوا على الزر subscribe، المرجو تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. المواطنة نيوز، صوت المواطن.